كيفاش كيجي الشعور ديالك؟ خاصة كندويو مع سلمى الام. انا فرحانة اليوم بزاف بتواجدي في هذا المعرض الجميل اللي كيشمل كل ما يخص المراة الحامل والام وكذلك الاطفال، The Baby Show، اللي كنبغي نوجه تحية خاصة لجميع القائمين على تنظيم هذا المعرض الزوين اللي كنستافدوا منه كاملين. استفدت منه انا حامل ودابا كنستافد منه انا ام. فسعيده بتواجدي اليوم، سعيدة بالامهات الغزالات اللي جاو شرفونا ونوروني، كذلك الحوامل، البنات اللي جاو، الدراري اللي جاو، ونقول لهم شكرا بزاف. Les fans ديالي دائما مكبرين بيا وديما معايا، الله يحفظكم وشكرا لكم، شكرا للاعلام المغربي. شفنا الالبوم ديالك تبارك الله، واش كتشوفي من بعد ان شاء الله يقدر يكون فيديو كليبات على قبل هاد الاغاني مثلا؟ ان شاء الله كاين programme ديال اننا نصوروا اغنية من اغاني الالبوم ان شاء الله. غالبا غتكون يا ديت يا راه ديتو او لا ما بلاش ان شاء الله. الله يبارك فيك. الغناء، الرياضه، الوداد لعبوا واحد ال finale ان شاء الله نهار الاحد، باش تقدري تقول لهم؟ وان شاء الله بالتوفيق يا ربي الوداد، الفريق الوداد البيضاوي ان شاء الله يفرحونا وحنا معاهم. شكرا لكم.